ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في قناتي. قبل اي حاجة حابة اشكركم من كل قلبي على تفاعلكم وكومنتاتكم المشجعة والجميلة جدا. انا حقيقي فرحت قوي بكل التعليقات اللي جات لي الفترة اللي فاتت. ممكن تشوفوا ان الموضوع عادي وبسيط، بس بالنسبة لي دي بتكون حاجة مشجعة قوي وفرحت قوي. فشكرا جدا ليكم، واهلا بكل اللي اشتركوا جديد في القناة. ولو بتتفرجي دلوقتي على الفيديو ده ولسه ما اشتركتيش، اشتركي في القناة عشان القناة بتكبر بيكم وليكم. وما تنسيش تعملي لايك كمان على الفيديو ده. المفروض ان اللي كان ينزل النهاردة هو الجزء الثالث من مشتريات جهاز العروسة. هو الفيديو متصور وجاهز، بس قلت ان الاهم انزل الفيديو ده النهاردة علشان كل حبايبي اللي بيتابعوني يستفيدوا منه. النهاردة الفيديو هيكون في مكة سنتر. مكة سنتر عامل خصومات 50% على كل البيجامات والكاشات والعبايات الصيفي. انا كان ممكن انزل بوست اعرفكم بيه ان في خصم عندهم، بس انا حبيت انزل واروح اصور لكم كل حاجة عندهم على الطبيعة. على قد ما قدرت صورت اغلب الموديلات اللي موجودة، لكن طبعا الكولكشن كبير فما قدرتش اصوره كله. مكة سنتر عامة كل نهاية سيزن كده بيعمل خصومات 50%، وبتكون خصومات حقيقية فعلا مش وهمية خالص. انا اخر الشتاء اللي فات جبت من الخصومات دي بيجامتين، واحدة شتوي وواحدة خريفي. وبرده السيزون ده اخر الصيف اللي هم عاملينه دلوقتي جبت برده بيجامتين، واحنا في الفيديو هبقى اقول لكم انهي بيجامتين اللي جبتهم. اتفرجوا على الموديلات اللي انا قدرت اصورها في الفيديو ده، وكل حاجة على فكرة في منها مقاسات من سمول لحد 6 اكس لارج، لكن حاولوا تلحقوا العرض لان للاسف في مقاسات كتير قوي خلصت. حتى في حاجات كانت عجباني وما عرفتش الاقي المقاس اللي انا عايزاه. وفي كده معلومة عايزة اقولها لكم، ان المقاسات عندهم للاسف مش مظبوطة قوي. يعني انت لو بتلبسي لارج هتلاقيه هناك اكس لارج او 2 اكس لارج. فكمان لو انت عروسة وهتجيبي الحاجات دي تشيليها، النصيحة اللي انا سمعتها من اغلب الناس ان انت تجيبي الحاجة اكبر من مقاسك. فمثلا لو انت بتلبسي في العادي في اي مقاس طبيعي لارج، فيا ريت تاخدي بالك ان المقاسات هناك هتلاقيها لارج اكس لارج. يعني لو انت بتلبسي لارج هتلاقيه اكس لارج او 2 اكس، فتاخدي مقاس اكبر منك نمرة او حاجة. كمان عندهم هناك في المحل بروفا، لو انت حابة تقيسي الحاجة عشان تبقي مطمنة وما تغلطيش في المقاس، فممكن تقيسي الحاجة اللي انت حباها. كمان في تشكيلة كبيرة قوي عندهم، منها بيجامات كم وبيجامات نص كم، وكمان في بيجامات برمودا وفي بيجامات بالبنطلون. انا لما جبت واحدة بنطلون وواحدة برمودا. يعني بصوا اوريكم دلوقتي اللي انا جبتها. دي اللي انا جبتها، ده شكلها عجبني قوي، النقشة بتاعت البنطلون واللون بتاعها لطيف قوي. دي برمودا. في واحدة انا جبتها بنطلون كانت في اول الفيديو بس انا نسيت اقول لكم عليها يعني. تمام. كمان عندهم خامات كتيرة ومتنوعة. في خامات عجبتني وفي خامات بصراحة ما حبيتهاش. يعني كل واحد وراحته. ممكن الحاجة اللي تبقى مش مريحة بالنسبة لي تبقى مريحة بالنسبة لحد تاني، عادي جدا. هي الخامات كلها كويسة، بس اقصد ان في خامات انا ما حبيتهاش، مش برتاح ليها يعني. اللي انا جبتهم بصراحة خامتهم تحفة بالنسبة لي، خامتهم حلوة قوي. فزي ما بقول لكم في خامات متنوعة، انتي واختيارك على حسب ما تحبي. كمان عايزة اقول لكم الاسعار بتتراوح ما بين 250 ل 400 جنيه بعد الخصم. اللي انا جبتهم كانوا ب 260، يعني البرمودا اللي انا شاورت لكم عليها دي كانت ب 260. لو لقيتوني عرضت تيكت السعر مكتوب عليه، فالسعر اللي على التيكت بيكون قبل الخصم. فاي سعر هعرضه او هتلاقيني قربت عليه الكاميرا على التيكت بتاعه، هتقسميه بالنص بالظبط. كل اللي هعرضه في الفيديو ده الجزء اللي عليه خصم 50%. يعني مثلا لو حاجة ب540 هتلاقيها بقيت ب270 بعد الخصم، وهكذا. فعلشان تبقوا فاهمين السعر اللي على التيكت ده مش السعر اللي بعد الخصم، ده اللي قبل الخصم. تمام. انا في الفيديو ده صورت الجزء اللي كان عليه خصم 50%. عندهم حاجات تانية عليها خصم 30%، بس انا مصورتهاش بصراحة. كان في منها كام بيجامة شتوي بس مقاساتهم صغيرة، ممكن تقريبا يكونوا من السنة اللي فاتت. مش كولكشن جديد يعني. كان عليهم خصم 30%. وكان في عبايات طويلة شتوي برضو كان عليها خصم 30%. وكان في الطقم اللي هو بيبقى بنطلون وبودي وروب ومش عارف ايه، برضو كان عليه خصم 50% اعتقد. فانا صورت الجزء اللي كان عليه 50%، وحاولت ان انا اعرض بعض الاسعار يعني.
كنت باحاول أظهر التيكيتات أو الأسعار اللي عليهم علشان تبقوا عارفين رينج الأسعار زي ما قُلت لكم من 250 ل400. أنا مش مخطوبة فباحب كل نهاية season أجيب لي بيجامتين أو حاجة وأشيلهم، مش باحب أجيب أكتر. بصراحة يعني كان في بيجامات كتيرة أوي عاجباني في مكة سنتر، بس ما رضيتش أكتر. يعني أنا بالنسبة لي أنا عشان لسه مش مخطوبة فإيه، كفاية 2 كل سيزون. يعني مثلا في نهاية كل سيزون لما يبقى فيه خصومات زي كده بجيب لي بيجامتين في بيجامتين، ما بحبش أكتر. ليه؟ علشان وقت ما إن شاء الله اتخطب ممكن يبقى فيه موديلات جديدة بالنسبة لي تبقى حلوة وعايزة أجيبها، فما بقاش أنا خلاص اكتفيت بالعدد اللي عندي وكترت قوي وما اقدرش ساعتها ان انا اجيب تاني. ما اقدرش من ناحية العدد يعني ابقى كترت قوي، فبجيب كل فترة كده ايه، 2. لو لقيت حاجة عجبتني قوي وشدتني بجيب مثلا. ساعات بيبقى على شي ان في خصومات على الحاجات بتاعة الهدوم البيتي وكده، فبرضو لو حاجة كده لقطة بجيبها. بس بدي لنفسي مساحة علشان لما اتخطب او قبل الجواز يبقى في حاجة جديدة نازلة احب اجيبها، يبقى انا عندي المساحة ان انا اجيبها. تمام. لكن لو انتي بنوتة مخطوبة وبتجهز خلاص فرحها قرب، لا تقدري بقى تجمعي العدد اللي انتي عايزاه مش من محل واحد. يعني حاولي ان انتي تلفي وتشوفي باقي المحلات. طبعا مش هتلاقي كل الموديلات اللي نفسك فيها في محل واحد، لكن الحلو ان انتي ممكن تطلعي لك ببيجامة حلوة قوي وسعرها حلو في فترة التخفيضات دي. فحاولوا ان انتوا تلحقوا العروض دي ما تضيعوهاش وتستفيدوا بيها. يعني لو انتي برضو مش مخطوبة كده زيي، لا هاتي وشيلي عادي. مثلا زي ما بقول لكم، هاتوا اكبر من مقاسكم، اكبر من مقاسكم نمرة نمرتين وتمام. وقبل الفرح هاتوا حاجة كده تبقى ايه مقاسكم متظبطة على الجسم ولذيذة. يعني ما تجيبوش كل حاجة واسعة قوي ولا كل حاجة صغيرة. وبرضو عايزة اعرف منكم لو انتوا تعرفوا اماكن زي مكة سنتر كده عاملين خصومات علشان نهاية السيزون، يا ريت تقولوا لي في الكومنتات علشان كلنا نستفيد. عايزة اقول لكم برضو لو انتوا مش حابين تقيسوا في المكان ممكن تاخدوا القطعة اللي عجباكم وتقيسوها في البيت، وهم عندهم استبدال واسترجاع لمدة 14 يوم. بس طبعا تكون القطعة زي ما هي، ما فيهاش اي دفوع او حصل لها اي حاجة. وعلى فكرة يعني شهادة حق ليهم، هم ناس ذوق جدا جدا ومحترمين وتعاملهم فعلا كويس. وعندهم فروع كتير، كنت وريت لكم الكيس بتاعهم اللي عليه العناوين وارقام التليفونات بتاعتهم في الجزء الاول من فيديو المشتريات تقريبا او الجزء التاني، يعني مش متذكرة انهي جزء فيهم. فممكن ترجعوا للجزء الاول تتفرجوا على الفيديو، هتلاقوا ان انا وريتكم الكيس بتاعهم اللي مكتوب عليه ارقام التليفونات وكل الفروع بتاعتهم بالعنوان بالتفصيل يعني. ومعلش انا بعتذر لكم جدا على تأخير الجزء الثالث من المشتريات، ان شاء الله هينزل بعد الفيديو ده على طول. انا حاسة ان انا رغيت كتير قوي وزهقتكم، فهسيبكم بقى تتفرجوا شوية على البيجامات في هدوء كده. عجبتني قوي البيجامة النبيتي دي، والبنطلون بتاعها تحفة، لونه رمادي كده وعليه ورود، شكله خطير بصراحة. الزيتي دي كمان شكلها حلو جدا، شكلها شيك.
هتلاقوني سايبالكوا لينك صفحة الفيسبوك بتاعتهم في صندوق الوصف عشان تتابعوا كل جديد عندهم وتتابعوا كل الخصومات اللي هما بينزلوها. دي بقى زي اللي انا جبتها بالظبط، بس انا جبت لون تاني كان لونها بينك والبنطلون بتاعها لونه لبني. هتلاقوه في اول الفيديو لو ركزتوا، هي نفس دي بالظبط. دي اللي انا جايباها بنطلون، والبرمودا وريتها لكم. تمام. دي بقى بيجامه بكم. يعني اعتقد الموديلات اللي بكم عندهم مش كتير قوي، بس في كام حاجه بكم شفتها يعني عندهم. لطيفة قوي برضو البيجامة دي، يعني حاساها شكلها حلو، الوانها متناسقة مع بعض. ساعات تلاقوا فيه بيجامات كده بنطلون ملوش اي علاقة بالبيجامة، لكن اللي انا شفته هناك بصراحة يعني حتى دي كمان برضو الوانها متناسقة، البنطلون ماشي مع التيشيرت، شكله حلو قوي. حلو قوي اللون برضو اللافندر ده، شكله جميل، وبنطلونها برضو عليه ورود كده وشكله حلو. البيجامة دي انا حبيتها قوي، مش عارفة ليه. بحب البيجامات اللي هي بتكون بزراير كده، وكمان بصوا من ورا فيها حركة ان انتي ممكن تربطيها وتبقى مكسمة كده من عند الوسط، والبنطلون بتاعها شكله حلو قوي ولايق عليها. دي تقريبا كانت اغلى بيجامة شفتها، دي اغلى حاجة كانت موجودة عندهم، بس شكلها فعلا حلو. اللون الكحلي تحفة طبعا، والبنطلون اللبني شكله خطير. انا اللي جبتهم جبت واحدة لونها بينك، واللون التاني كده كافيه كده شاورتلكوا عليه. قولولي رأيكم في البيجامتين اللي انا جبتهم، حلوين ولا في حاجات احلى في الفيديو؟ عندهم كمان خصم 50% على الكاشات. هحاول كده افرجكوا على كام شكل من اللي عندهم. شكلهم على فكرة حلو قوي، وبصراحة خامات الكاشات عندهم كلها حلوة، يعني ما فيش ولا كاش ما عجبنيش، كلهم كانوا حلوين قوي وخامتهم لطيفة. بصوا ده كده عليه دبدوب، ده اكتر واحد عجبني، لونه كده زيتي وشكله خطير، شكله حلو قوي قوي، ويعني حاساه رقيق كده وجميل قوي. وبرضو الكاشات في منها مقاسات، كل حاجة عندهم في منها المقاسات، وزي ما قلتلكوا زودوا نمرة او حاجة، ولو عايزين تقيسوا في المكان متاح، ولو عايزين تاخدوا تقيسوا في البيت برضو متاح. واسعارهم بعد الخصم حوالي 180 185. يعني بصوا السعر اللي على التيكت اقسموه بالنص بالظبط. كمان للي بيحب العبايات الطويلة عندهم كولكشن كبير جدا جدا. للأسف ما قدرتش اصوره كله، بس صورت لكم كام قطعة في العبايات. في عبايات بنص كم، في عبايات بكم، وكمان في حاجات تنفع للخروج وحاجات تنفع عبايات استقبال، واسعارهم بجد بجد تحفة، يعني خامتهم روعة.
يعني لو انتوا رحتوا هتشوفوا فعلا الخامات عاملة ازاي عندهم، واسعارهم حلوة جدا. وزي ما قلتلكوا السعر اللي على التيكت هتقسموه بالنص بالظبط، هتلاقوه السعر بعد الخصم. دي مثلا عباية بنص كم، تمام. النص كم بتاعها مكشكش كده وشكله لطيف قوي. يعني دي مثلا هيبقى سعرها بعد الخصم 225 بس. يعني اعتقد الاسعار العبايات دلوقتي معدية، انا معرفش بصراحة اسعارها ايه دلوقتي، بس انا شايفة ان كده سعرها تحفة. الفرع اللي انا صورت فيه ده كان في 6 اكتوبر، حي البشاير التعاونيات. ولو عايزين تعرفوا فين باقي الفروع بتاعتهم بالتفصيل، ممكن تبعتلهم مسج على الصفحة بتاعتهم على الفيس، وهم هيردوا عليكم بالعناوين كلها وارقام التليفونات. يا رب تكون الجولة عجبتكم، واكتبولي في الكومنتات عايزين تشوفوا ايه فيديوهات الفترة اللي جاية. ولو وصلتوا لهنا في الفيديو فحابة اشكركم جدا على مشاهدتكم للنهاية. اكتبولي كومنت فيه وردة لونها اصفر علشان اعرف انكم وصلتوا معايا لنهاية الجولة، واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.